السلام عليكم، مرحبا بكم معنا فلاشتين جيمين 100% جيمين. عندنا موضوع جديد، حلقة جديدة، نتمنى تتبعونا. تخصص جيمين بطبيعة الحال كيما العادة. معكم ياسين. غادي نهضروا على بزاف ديال المواضيع، من بينهم أول حاجة بعدا لي رام دي دي ار 5 خرجوا للسوق، الثمنة ديالهم غالية شوية، غالية بزاف. من ناحية لي بيرفورمانس مكاينش شي فرق كبير صراحة، ولكن لي بلاتفورم دابا جديدة، يعني لي كارت مير اللي غيخرجوا جدادين غيكونوا تيدعموا دي دي ار 5. لي راه بطبيعة الحال دي دي ار 5. ولهذا كاينين دي زادابتاتور اللي ممكن يحول لك دي دي ار 4 اللي عندك لي رام دي دي ار 4 يحولهم لك دي دي ار 5 وتخدمهم في المذربورد ديالك وديماري الا كانوا عندك بطبيعة الحال. كما تتشاهدوا معنا. ندوزو لحاجة أخرى بالنسبة لكارت مير زد 690. هاد الآخرين ديال الأيزوس ظهروا فيهم مشاكل. يعني تيكون خدام الإنسان، يعني تكون خدام عادي، فإذا بيه تلقى تتحرق ليه الكارت مير بوحدها، تتشوط كما تتشوفوا معنا. دي سيركوي ديال تيكونوا في لاكارت مير انتيغري، يعني دي فوت فابريكاسيون دوريجين، يعني ماشي واحد، بزاف ديال الناس تيتكلموا هاد القضيه. والاشكاليه اللي كبيره ان هاد الكارت مير كون كانوا هي الميدرانج ولا يعني الجوده العاديه ولا فهمتيني، يعني ماشي مشكل. ولكن بالنسبه للسيري ماكسيموس هيرو، يعني الروك الاكستريم، يعني توب ديالها ديال الايديسيون ديالها، يعني احسن ايديسيون عندها في هذه المشاكل، يعني تطيحها. وبالضبط لهاد الايديسيون ديالها الاكستريم روك اكستريم كما تتشوفوا معنا، يعني هذه هي اغلى بورد عندها، يعني اغلى كارت ما تكون عندها توصل 3000 درهم 4000 درهم او ازيد بطبيعه الحال او ازيد. ندوزو لحاجه اخرى اللي صراحه اللي واعره بزاف بزاف بزاف، ان الاي ام دي خرجت لنا دي سي بي يو جدادين، يعني جينيراسيون جديده زين 4. ولافونتاج ديال هاد الايديسيون، هاد لي بروسيسور تيبداو ب 7000، مازال ما خرجوش السوق، ولكن هنات عليهم الشركه ديال اي ام دي مؤخرا انهم تيتمتعوا ب 5 نانومتر، يعني اقل من الجينيراسيون اللي قبل. اضافه ان لافونتاج اللي فيهم انهم بدلوا السي بي يو كما كان، يعني السي بي يو كانوا فيه هذوك السنان، تتشري تلقى فيه السنان، دابا لا، ولا ان جي بحال الانتل، حتى هو بحال الانتل ما فيه لا سنان لا والو، والكارت مير ديالها هي اللي ولاو فيها هذوك السنان، يعني باش تخشي وتركبوا. لان الاشكاليه تطيحوا فيها ولا يطيح فيها البعض، انا بعض المرات تبغي تنيطوي الكارت مير ديالك ولا دير ابغريد للسي بي يو ديال السي بي يو ديالك، تبغي تحيد الكولر تلصق لك مع الكولر مع لاباط تاعك تلصق كيما تشوفوا معنا، وهذه طرا بزاف. وبعض المرات تاوندوماج السي بي يو، يعني لي بين ديالو بعض المرات تاوندوماج شي واحد تيتهرس ولا شي حاجه، يعني تولي ضايع في السي بي يو. هادي هادو هما الجينيراسيون الجدادين الصراحه. بالنسبه للجينيراسيون الجدادين ديالها، راه كاين دابا حتى لي لابتوب تيبداو ب 6000، يعني الديسكتوب بادئ ب 7000، اللابتوب داير لهم 6000 باش بنادم يفرق. سي هما راه نفس هما الجينيراسيون الجديده. هما التميز ديالها اللي كاين في هاد الجينيراسيون الجديده في لي لابتوب انهم عندهم بيرفورمانس كبيره من ناحيه الجرافيك. كانت تستعمل في السيريات القدامين ديالها، ماشي قدامين وانما الاونسيان ديالها دابا، كتستعمل فيغا. معروفه الفيغا عند الاي ام دي تستعملها بزاف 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 بزاف. لي جرافيك ديالها شناهم في لي سي بي يو ديال اللابتوب، دابا ما بقاوش تستعملوا. داز لمرحله اخرى، واحد نوفيل جينيراسيون ديال لي جي بي يو ار دي ان 2. وهاد ار دي ان 2 هو لي بيرفورمانس فايت الفيغا، هذا هو لافونتاج اللي فيه انه فايت الفيغا. ولا نقولوا بان لي سي بي يو ديال الاي ام دي انهم بيرفورمانس ديال اللابتوب
فيهم البيرفورمانس كبيره على الجينيراسيون السابقه، اضافه الى الجي بي يو ديالهم اللي ولا ما بقاش فيكا تستعمل فيكا ولا تستعمل ار دي ان 2، هو لي بيرفورمانس ديالو الدوبل ديال فيكا سابقا وما تيكونسوميش بزاف. هذا افونتاج بالنسبه اللي غياخذوا لي بي سي ا ام تي، غتكون فيهم بيرفورمانس كبيره من ناحيه السي بي يو وبيرفورمانس كبيره من ناحيه الجرافيك، يعني يقدر تيغيمي فيه بالمقارنه مع لي لابتوب ديال انتل. تيكونسوميش بحال فيكا، يعني لو كونسوماسيون، يعني بالنسبه للباتري ديال البيسي بورطابل غتقدر دير لك اكثر وفي نفس الوقت بيرفورمانس كبيره. وما نساوش السي بي يو كذلك بيرفورمانس فيه كبيره بزاف في اللابتوب. اما في الديسكتوب فهو بيرفورمانس كبيره بزاف خياليه، لانه تيمتاز ب 5 جيجا هرتز، ماشي الكور واحد، ماشي جوج ديال لي كور، ماشي 3 لي كور كاملين. باش توصل 5 جيجا هرتز لي كور كاملين، يعني راه الخيال العلمي وصلنا له والله صراحه. لان اذا كانوا السي بي يو 4 6 فهمتي، وكاع الا درتي لي اوفر كلوك، يعني تقدر اوفر سي بي يو واحد يعني توصل 5 ولا 6 في الانتل مثلا، يعني حتى الاوفر درتي اوفر كلوك اوفر كلوك سي بي يو واحد ولا جوج كاع الى طرتك يعني. وكاع الا كان السي بي يو فيه تيدعم 5 تيكون هي واحد 5 جيجا هرتز تكون في واحد. هاد السيريز الجديد دابا ولاو كاع لي سي بي يو ديالو لي كور ديالو فيهم 5 جيجا هرتز بالنسبه لاي ام دي. يعني دابا مع الايديسيون 12 راه سي نورمال، ايديسيون 12 خرجت 12 ديال الانتل، خرجت بيرفورمانس كبيره وكتنافس الاي ام دي صراحه، نفستها صراحه عطات بيرفورمانس كبيره الانتل، ولكن كانت فيه سخونيه كبيره بزاف. هي اول مره انتل عندها لي سي بي يو ديال 12 جيل فيهم سخونيه كبيره على الاي ام دي، وتنعرفوا لان الاي ام دي هي اللي كانت فيها سخونيه كبيره من الانتل. دابا ولات الانتل فيها السخونيه اكثر من الاي ام دي دابا، يعني التنافس دابا تيخلق هذا الشيء. يعني كاين واحد التناقض صراحه اللي كنا تنعرفوه عند الانتل، كان ديما لا طومبيراتور عندها مزيانه، ولا دابا لا طومبيراتور كبيره بزاف الاي ام دي. من ناحيه البيرفورمانس راه بيرفورمانس كبيره، اي هو من ناحيه الكولر خاصك واتر كولين، يعني واتر كولين ضروري، يعني الكولر خاصك شي كولر مزيان. هذه من ناحيه. اضافه اخرى ان بالنسبه للاي ام دي طلعت لينا جي بي يو جديد خرجت للسوق مع الثوره اللي طايره دابا في لي جي بي يو غاليين خيال ثمن خيالي. خرجت واحد الايديسيون كما تشوفوا معنا ان الاي ام دي دات واحد السيري 6500 اكس تي، هو دارت جرافيك بودجي لان شفت الاثمنه اللي كتجرافيك كلشي طلع اثمنه خياليه بزاف، باش لي جيمر يقدروا المتوسطين الفئه المتوسطه او يعني يقدروا يشريو جي بي يو تا هما ويقدروا يقصروا بكل سلاسه لي جيم، ولكن فقط فول اتش دي، ماشي الفور كا ولا 4 كا، يعني فقط الفول اتش دي. ولكن البيرفورمانس ديالو راه بيرفورمانس كبيره جدا، والثمن ديال 2500 ما بهاد الاثمنه. هادشي اللي قالوا تيقولوا صحيت مازال ما كاينش في السوق. المهم هادشي الناس اللي باغيين يجيميو جي بي يو بهاد الثمن راه مناسب جدا وفي السيطره ديال اي واحد، يعني وتيفوت ال 1050، يعني تقريبا بالثمن ديال 1050 وبيرفورمانس اللي فايته ال 1050. يعني هذه باش مزيانه المنافسه تزيد تعطيك شي حاجه اللي ما كايناش، اثمنه مزيانه وبيرفورمانس اللي كبيره. باش نختموا في هذا الاخير بالنسبه مؤخرا واحد لي زيكرون ديال الاصير من نوع موديل ديال الاصير نيترو اكس في 340 سيكا كانوا فيهم بزاف ديال المشاكل، انهم تيخرج منهم دخان، تكون فيهم واحد الريحه ديال الحريق، وواخا هي تكون خدامه ما تطفاش وتكون فيها ريحه الحريق وتخرج منها الدخان. يعني مشكل من فابريكاسيون طبيعه الحال. الاشكاليه اللي لقاوها ان بعض لي كومبوزون اللي تيستعملوا كانوا دازو رديئه مكتفات كما تشوفوا معنا، خلقوا مشكل ال سي دي، يعني تلقى خدام وشي دخان خارج وتتسمى ريحه الحريق، يعني يقدر تنفجر عليك الاكرون ولا وتخسر، تقدر كاع ما تنفجرش ولا حتى شي حاجه، لان قاس انارتي. المشكل كاين في لاليمونطاسيون، يعني لاليمونطاسيون كاين دي سيركوي فيهم مشكل،
عنده جودة اللي ناقصة على الجودة المعتادة استعملوها الشركات، خلقوا مشكل للناس اللي شراو هذا المونيتور اللي جديد. هادشي علاش نقول لكم بان ماشي اي حاجه جديده راه تتكون مزيانه، وماشي حاجه قديمه راه عيانه، بالعكس راه لا تكنولوجي راه بعض المرات تكون ايديسيون اللي خرجت شحال هادي تتكون افيكاس وتتكون خدامه 100% مزيانه احسن من لي زيديسيون اللي جدادين يعني. والاداء ديالو واخا تيكون اداء جيد ولكن تيقدر يكون فيهم مشاكل او خلل او عطب في التصنيع ديالو، وتيخص وقت كبير باش يصلحوا المشكل، ولا ربما ما يكونش يعني هذيك الجوده المطلوبه ولا هذاك الاداء المطلوب ولا ديك الخدمه اللي مطلوبه. نتمنى لا فيديو عجبتكم، ما تنساوش شي لايك ولا ديسلايك ولا شي كومونتير، ولا عندك شي كيسيون حطوا ليها لتحت، وتابعنا راه ديما كاين الجديد. يلا مع السلامه.